سعيد الأحمد من سنان، مقيم بعين العصافير، مواليد 1919، والحمد لله بألف خير من الله. دواء ما عم باخذ، وصحة الحمد لله كويسين، واشتغل بالأرض. أولادي أولادي أولاد أولاد بناتي عددهم شيء 100 بني آدم هلا بالخربي وهو وبصرمدة. بس بدي أحسب أولادي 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 هو على 100.